بسم الله الرحمن الرحيم. يا جوهرة، ربنا يفرج هم قلبه ويحن. طيب قبل مرازي يضغط طيب قبل بقسمتي طيب قبل كاري أو سريد باس طيب قبل شفاي سروش تيجان طيب يا مفاي قبل درجات طيب قبل الإطراز بيه طيب قبل نور الدين رشيد شدو عايب بكم نار يا مو فايقر فايقر بمال من ضلك يفقد الباش كاتوش فايقر ضلي باب رازي عليكم السلام ورحمة الله فايقر مسلمان أنصر خلق حاجة عسان اسمه وين؟ وين؟ طيب الله دعائي بخير ما طيب قبل كاري شكرا جزاك الله خيرة عسنا وقنا عذاب النار. الشاعر الصاروخ ان شاء الله بقسمة عم ان شاء الله بين يا ربنا تين ان شاء الله زاخو سركت ان شاء الله فاجر
شاء الله أخوي جوري هدايتي فيها وكدد. هيقومونا برضه. السلام عليكم.